Salam alaikum, معكم technicien de la société VG Sécurité. VG Sécurité c'est l'importateur exclusif de la marque Teletech في المغرب. Teletech c'est un fabricant de les systèmes de détection incendie ou anti-intrusion. اليوم ان شاء الله ندير واحد لا فورماسيون تكنيك على لا سونترال اكليبس لويس، غنشوفوا لانستالاسيون والكونفيغوراسيون ديال هاد لا سونترال. المهم بالنسبه للباك عندنا فيه هنايا سونترال اكليبس لويس، عندنا سيرين اكستيريور افيك باتري انتيغري، عندنا كلافي ال سي دي، عندنا دو ديتيكتور دو موفمون، ان كونتاكت ماغنيتيك، باتري ديال لا سونترال، وعندنا ديك لاكارت اكليبس في دي. هاد لاكارت اكليبس في دي فيها نقدروا نسجلوا فيها ميساج فوكال، وفيها واحد لوبسيون ديال ارمومون ديزارمومون ا ديستانس، يعني يمكن لي نارمي ونديزارمي السونترال ديالي ا ديستانس عن طريق لا لين فيكس. المهم ان شاء الله غادي نشوفوا غادي نبرونشيو هذا الماتيريال، ومن بعد غادي نرجعوا باش نشرحوا داك البرونشمون. انا ديجا برونشيت كاع لي بيريفيريك اللي عندي دو ديتيكتور دو موفمون، ان كونتاكت ماغنيتيك، لي سيرين وكلافي. بالنسبه للديتيكتور دو موفمون برونشيت الاول في الزون 1 والثاني في الزون 2 والكونتاكت ماغنيتيك في الزون 3 والزون 4. جمعت فيها لوطو بروتيكسيون ديال لي دو ديتيكتور مع لوطو بروتيكسيون ديال السيرين كاملين جمعتهم في الزون 4. غادي نشوفوا دابا كل حاجه بحاجه. بالنسبه للكلافي راه كيتبرونشا في هاد الزون بيس، هي هادي. تبع على هاد لي كولور بلاك، يلاو، جرين، ريد. لي ميم كولور غادي تلقاهم في الكلافي، غادي تتبعهم بلاك، يلاو، جرين والريد. بالنسبه للديتيكتور دو موفمون راه فيه لاليمونطاسيون ديالو بليس او موان، تامبر والاوتبوت اللي هو الكونتاكت ديال الموفمون. بالنسبه هنايا الديتيكتور ا راه درناه في الزون 1 في السونترال، ديتيكتور 2 في الزون 2 وفي الزون 3 درنا فيها الكونتاكت ماغنيتيك. الكونتاكت ماغنيتيك راه فيه غير دو بورن، دوك لي دو بورن كنديهم للسونترال، واحد في الزون وواحد في الكوم. بالنسبه للسيرين، السيرين فيها 12 فولت جي ان دي، واحد البورن اللي هو بي ال ا بي ال اف الاوت، وفيها التامبر. دابا غنشوفوا الشيما دو برونشمون. هذه هي الشيما دو برونشمون ديال الديتيكتور. 12 فولت كيمشي للبلوس ديال لوكسيليير زون كيلكونك، من بعد كتعطي التيب ديال الاوتو بروتيكسيون، والاوتبوت اللي هو الكونتاكت ديال الموفمون كيمشي للزون والكوم. هذه الشيما دو برونشمون ديال لا سيرين. لا سيرين فيها 12 فولت جي ان دي، البي ال او البي ال اف الاوت والتامبر. 12 فولت توجور كيمشي لوكسيليير بليس او موان، كتجمعو مع ديال لي ديتيكتور. البي ال ا هو اللي كنديوه لواحد البورن سيرين سورتي 5، والبي ال اف ما غنخدموش به هو، والاوت غنمشيو نيشان التامبر غنمشيو نديو للانزون. انا بالنسبه لي هنايا في هذا البرونشمون اللي درت جمعت لوطو بروتيكسيون ديال لي ديتيكتور مع لوطو بروتيكسيون ديال السيرين، جمعتهم اون سيري. 3 اوتو بروتيكسيون جمعتهم اون سيري، جوج ديال لي ديتيكتور دو موفمون واوتو بروتيكسيون وحده ديال السيرين. هادشي هو اللي كاين في البرونشمون. وبرونشيت هاد لاكارت، هاد لاكارت اكليبس في دي. بالنسبه للبلاصه ديال التليفون راه هي هادي. هنا غنبرونشي التليفون، الرينغ والتيب اللي هي لونطري، والرينغ 1 والتيب 1 اللي هي السورتي. هنا غنبرونشي التليفون صافي. بالنسبه للبرونشمون راه هادشي اللي كاين. دابا غندوزو ان شاء الله نشوفوا لا بروغراماسيون. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للبروغراماسيون، ولكن قبل واحد جامبر خصو يتركب في لا سيرين في التروازيام بوزيسيون من الفوق اللي هي بي ال ا، يتركب فيها. من بعد غادي نشعلو السونترال، نركبو الفيزيبل. صافي نتسناو السيستيم ديال ما يتشارجا. اون اتوندون غادي ندير واحد البتيت بريزونطاسيون ديال هاد الكلافي. بالنسبه لهاد البوطون هادي اللي هي الارمومون توتال، هادي اللي هي الديزارمومون، هادي لارمومون بارسيال. هنا عندنا لارمومون وي، هنا هاد الاكس باش تنخرجو، وهادي باش تنفاليديو. بارامتر، بوطون بارامتر، بي باس باش نيزوليو شي زون. هادي ديال التروبل الا كانت شاعله بلورون، دونك راه عندنا شي ديفو في السونترال. وهادي ميموار دالاو، وهنا لي فليش بور نافيغي. دابا ان شاء الله غندوزو للبروغراماسيون. اول حاجه غادي نديروها غادي نبركو على فاليدي باش السيستيم يدخل لينا. من بعد غادي تعطينا الارم، ماشي مشكل غنديرو الكود يوتيليزاتور اللي هو 4 زيروات باش نسكتوها.
نعاودو نبركو على اكس باش نخرجو ونديرو 7777 اللي هو الكود انجينيور باش ندخلو للميني انجينيور 4 فوا 7777 4 فوا باش ندخلو للميني انجينيور. اول حاجه غادي نمشيو نديروها في البروغراماسيون غادي نمشيو للونطري غادي نمشيو للكونيكسيون غادي تكون 2 غادي نردوها 1 2 بور لي ريزيستونس 1 باش نخدم بكونتاكت سيك نخدم عليه بكونتاكت سيك هنايا نديرو 1 من بعد غادي نفاليديو 1 وغنمشيو بالفليش غنمشيو للزون غندخلو للزون 1 تيب ديالها هنا غادي نعطيوها التيب ديالها الزون 1 غادي نعطيوها هنايا اونطري سورتي اللي هي زون طومبوريزي نفاليديو. من بعد الا بغينا نسميو هاد لا زون غنمشيو لهنايا نمشيو حتى نلقاو نو هنا فين نقدروا نسميو هاد الزون نقدروا نعطيوها النون اللي بغينا هنايا. اوكي من بعد نمشيو للزون 2 تيب زون 2 حتى هي داير فيها ان ديتيكتور دو موفمون غنخليها انستون. نمشيو للزون 3 تيب انستون حتى هي خليها انستون زون 3 اللي فيها الكونتاكت ماغنيتيك. غنمشي للزون 4 اللي داير فيها لي زوتو بروتيكسيون ديال السيرين وديال الديتيكتور دو موفمون تيب ديالها انستون غادي نبدا اوتو بروتيكسيون ها هي اوتو بروتيكسيون هذا اكس. بعد غنمشي للزون 5 زون 5 و زون 6 و زون 7 ما خدامش بهم دونك اوتوماتيكمون غنمشي للتيب وغادي نعطيهم زون نو اوتيليزي كاع لي زون اللي خدامش بهم غنعطيهم زون نو اوتيليزي ماشي ضروري نسدهم فيزيكمون نقدر نديزاكتيفيهم من السيستيم زون نو اوتيليزي. زون 7 هي اللي قلنا الزون اللي كاينه في الكلافي هي ضروري خصك تديزاكتيفيها من السيستيم اولا تسدها بشي خيط ولا شي حاجه. زون نو اوتيليزي. من بعد غادي نمشيو نقادو لو طون دونطري و لو طون دو سورسي غنمشيو للبارتيسيون هنا غنلقاو طون دو سورسي غناخدو الطون نعطيو الطون اللي بغينا ناخدو باغ اكزومبل 20 سكوند ديال السورسي وناخدو الطون دونطري نديرو غير 10 سكوند السورس دونطري نفاليديو. اوكي نخرجو نعاودو نخرجو نخليو نبقاو ديما في الميني انجينيور ونمشيو للكومونيكاسيون. الكومونيكاسيون هنا كاين التليفون كندخلو النيميرو التليفون نمشي كومبوزور فوكال ماشي في النيميريك غنمشي كومبوزور فوكال غادي نمشي لونغ في دي غندير لها 6 بور فرونسي على قبل ديك لا كارت فوكال باش تبقى تعطيك دي انستركسيون اون فرونسي ماشي لونغلي 2 ça veut dire لونغلي كنتي بارلي فور لونغلي في دي تليفون نيميرو تليفون هنا فين غندخلو نيميرو التليفون ديالنا و غنفاليديو. من بعد ما غتدخل نيميرو التليفون و غتفاليدي غادي تمشي هنا تيب دو ميساج هما لي زيفينمون اللي بغيتي هاد السونطرال تعيط لك فيهم. غنخليو الارم اند ريستور غنخليو اوتو بروتيكسيون اند ريستور غنخليو الارم انسوندي غنخليو الا بغيتي تعيط لك الا كنتي ارميتي ولا ديزارميتي غتخليها هادي سينو غاديكوشيها بزيرو كنكوشيو بواحد و كنديكوشيو بزيرو ديكوشيوها بزيرو. نمشيو الارم ميديكال خليها بروبليم اند ريستور هما لي ديفو نحيدوها حتى هي بزيرو و سبيسيال نحيدو حتى لي ميساج سبيسيو تما نحيدو ونفاليديو. من بعد غادي نخرجو غادي نمشيو خرجت انا كارمون نعاود ندخل لميني انجينيور غنمشي لبارامتر غنمشي حتى غادي نلقى طون هنا فين غنلقى هاد الساعة وحدها لا دات هنا فين غنلقى لا دات on est le 26 6 18 فاليدي صافي غادي نخرج. بالنسبه للشونجمون ديال الكود اوتيليزاتور باش تشونجي الكود اوتيليزاتور غدير لونسيان كود اوتيليزاتور اللي هو باغ ديفول مع الزيروات وغنبرك على هاد البارامتر اوبيراسيون. هاد الاوبيراسيون هي 01 هنا تقول لك نيميرو دوتيليزاتور الا بغيت نبدل ليوتيليزاتور الكود اوتيليزاتور ديال ليوتيليزاتور نيميرو 1 اللي هو 00004 غندير 01 بغيت 02 غندير 02 كاين هاد لي زيطوال نبقى بالك على الصفر حتى غادي يتمسحو
وغندخل النوفو كود اللي بغيت بحال دابا 1 1 1 4 فوا وغنفاليدي. بغيت نشونجي بغيت ان دوزيام يوتيليزاتور غندير 02 غيعطيني ندخل ليه الكود غندخل ليه الكود صافي وغنفاليدي. صافي هادشي اللي كاين في البروغراماسيون.